أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم جدل بالباطل مبين، نزلت في أبي بن خلف الجمحي وكان ينكر البعث، جاء بعظم رميم فقال: أتقول إن الله تعالى يحيي هذا بعدما قد رم، كما قال جل ذكره: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، نزلت فيه أيضا. والصحيح أن الآية عامة وفيها بيان القدرة وكشف قبيح ما فعلوه من جحد نعم الله مع ظهورها عليهم. قوله تعالى: والأنعام خلقها، يعني الإبل والبقر والغنم، لكم فيها دفء، يعني من أوبارها وأشعارها وأصوافها ملابس ولحفا تستدفئون بها، ومنافع بالنسل ملابس يعني من أوبارها لحفا. بس ما إعراب لحف إلا إذا كان على تقدير ما في مشكلة، اقرأ خلاص. نعم. ملابس ولحفا. ومنافع بالنسل والدر والركوب والحمل وغيرها، ومنها تأكلون، يعني لحومها، ولكم فيها جمال زينة حين تريحون، أي حين تردونها بالعشي من مراعيها. تردونها أي حين تردونها بالعشي من مراعيها. مشددة. نعم. جيد. تردونها. نعم. حين تردونها بالعشي من مراعيها إلى مباركها التي تأوي إليها، وحين تسرحون أي تخرجونها بالغداة من مراحها إلى مسارحها. وقدم الرواح لأن المنافع تؤخذ منها بعد الرواح، ومالكها يكون أعجب بها إذا راحت. وتحمل أثقالكم أحمالكم إلى بلد آخر غير بلدكم. قال عكرمة: البلد مكة، لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، أي بالمشقة والجهد، والشق النصف أيضا، أي لم تكونوا بالغيه إلا بنقصان قوة النفس وذهاب نصفها. وقرأ أبو جعفر بفتح الشين، وهما لغتان مثل رطل ورطل. إن ربكم لرؤوف رحيم بخلقه، حيث جعل لهم هذه المنافع. والخيل، يعني وخلق الخيل، وهي اسم جنس لا واحد له من لفظه كالإبل والنساء. والبغال والحمير لتركبوها وزينة، يعني وجعلها زينة لكم مع المنافع التي فيها. النساء والسماء. إيش؟ إن السماء. النساء والسماء. بالحذف. إيه. واحتج بهذه الآية من حرم لحوم الخيل، وهو قول ابن عباس، وتلا هذه الآية فقال: هذه للركوب، وإليه ذهب الحكم ومالك وأبو حنيفة. وذهب جماعة إلى إباحة لحوم الخيل، وهو قول الحسن وشريح وعطاء وسعيد بن جبير، وبه قال الشافعي وأحمد وإسحاق.
ومن أباحها قال ليس المراد من الآية بيان التحليل والتحريم، بل المراد منه تعريف الله عباده نعمه وتنبيههم على كمال قدرته وحكمته. واحتجوا بما أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا ابن محمد بن إسماعيل حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن عمرو هو ابن دينار عن محمد بن علي عن جابر رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر ورخص في لحوم الخيل. أخبرنا أبو الفرج المظفر بن إسماعيل التميمي أخبرنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي أخبرنا أبو أحمد عبد الله بن عدي الحافظ حدثنا الحسن بن الفرج حدثنا عمرو بن خالد حدثنا عبد الله بن عبد الكريم عن عطاء بن أبي رباح عن جابر أنهم كانوا يأكلون لحوم الخيل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونهى عن لحوم البغال والحمير. روي عن المقدام بن معدي كرب عن خالد بن الوليد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحوم الخيل والبغال والحمير، وإسناده ضعيف. ويخلق ما لا تعلمون قيل يعني ما أعد الله في الجنة لأهلها وفي النار لأهلها مما لم تره عين ولم تسمعه أذن ولا خطر على قلب بشر. وقال قتادة يعني السوس في النبات والدود في الفواكه. قوله تعالى وعلى الله قصد السبيل يعني بيان طريق الهدى من الضلالة، وقيل بيان الحق بالآيات والبراهين، والقصد الصراط المستقيم. ومنها جائر يعني ومن السبيل جائر عن الاستقامة معوج، فالقصد من السبيل دين الإسلام، والجائر منها اليهودية والنصرانية وسائر ملل الكفر. قال جابر بن عبد الله قصد السبيل بيان الشرائع والفرائض. قال عبد الله بن المبارك وسهل بن عبد الله قصد السبيل السنة. ومنها جائر الأهواء والبدع، دليله قوله تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل ولو شاء لهداكم أجمعين. نظيره قوله تعالى ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله جل ذكره خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. بعد أن ذكر الله عز وجل في هذه السورة الكريمة، مستهل هذه السورة الكريمة سورة النحل التي هي سورة النعم، التي عد الله فيها نعما كثيرة أنعم الله بها على عباده، وذكر أولها وأعظمها الوحي الذي يوحيه الله عز وجل وينزل به الملائكة، وهو هدى للناس. فالله عز وجل لم يترك خلقه هملا، تعالى الله عن ذلك، بل أرسل لهم رسلا وأنزل عليهم كتبا وأنزل الملائكة بالوحي. فقال الله عز وجل في أول هذه السورة الكريمة أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذر أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فهذه أعظم منة، المنة العظيمة الكبرى على الخلق، هذا الهدى الذي ينزله الله عز وجل على رسله فيهدون الناس ويدلونهم على طريق النجاة. ثم ذكر بعد هذا سائر النعم العظيمة، وقد ذكر في الآية التي قبل هذه الآية خلق السماوات والأرض، وهي مشهودة منظورة لنا، ننظر ونشاهد في الأرض وفي السماء. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. فخلق السماوات والأرض عظيم، وفيه آية عظيمة من الله عز وجل ونعمة ومنة كريمة من الله. فمهد الأرض لنا وجعل السماء سقفا لها وأنعم علينا بنعم عظيمة جليلة أشار الله إليها بقوله خلق السماوات والأرض بالحق
تعالى عما يشركون. ثم قال خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين، فأشار إلى خلق عجيب فريد، خلق آخر وهو خلق الإنسان، الخلق العجيب الفريد. وكثيرا ما يشير الله إلى ذلك، كقوله تعالى ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. هذه آية عظيمة في خلق الإنسان في هذه الأطوار العجيبة وفي هذه الظلمات، في ظلمات ثلاث كما أخبر الله عز وجل في خلق الإنسان. ولقد خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وقال تعالى في آية أخرى أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وقال تعالى أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يكن شيئا. وقال تعالى الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. فهذا كله في شأن الإنسان، وهذا الإنسان المخلوق الذي أحسن الله عز وجل خلقه، كما قال جل وعلا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فهذا الخلق العجيب الفريد بأنه ينطق ويتكلم ويعقل ويخاصم، هذا هو الذي أشار الله إليه في هذه الآيات، يخاصم يتكلم. وسائر المخلوقات عجموات لا تتكلم ولا تعقل. وسيذكر الله عز وجل ما امتن الله به علينا من خلقها، كلها مسخرة للإنسان. أما الإنسان فبدأ به في أول هذه السورة العظيمة الكريمة، سورة النحل، سورة النعم. وقول الله عز وجل خلق الإنسان من نطفة، النطفة هي الماء القليل جدا المهين، كما أخبر الله عز وجل، من مني الرجل والمرأة، كما قال تعالى إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج يعني أخلاط، يختلط ماء الرجل مع ماء المرأة ليتكون منها الجنين، ويخلق في بطن أمه خلقا من بعد خلق. سبحان الله، فتبارك الله أحسن الخالقين. وهذه النطفة مصدرها الرجل والمرأة، كما قال جل وعلا فلينظر الإنسان مما خلق، يعني ينظر نظر تدبر وتأمل. مما خلق من ماء دافق، يعني الله عز وجل جعله يندفق ليحصل بذلك الخلق. دافق يخرج من بين الصلب والترائب، يعني الصلب للرجال والترائب للنساء. والصلب أصلاب الرجال هو الظهور، كما هو معلوم أن مني الرجل يتكون في هذا المكان من أصلاب الرجال، ثم ينزل إلى حيث مكانه في خلق عجيب وصنعة محكمة. فسبحان الله وتبارك الله أحسن الخالقين. والمرأة ترائبها، ما معنى ترائبها؟ صدرها، فإن المني المتكون عند المرأة يخرج من صدرها، فقال الله عز وجل في سورة الطارق يخرج من بين الصلب والترائب. فسبحان الله كيف يهيئ هذا الأمر ويسهله في جريان عجيب وأمر عظيم، ثم يجعل هذه الشهوة بين الرجل والمرأة حتى يتم النسل ويستمر. فلله الحكمة البالغة سبحانه في هذا. والترائب كما هو معلوم صدر المرأة، كما قال امرؤ القيس
ترائبها مصقولة كالسجنجل، يقصد صدرها. فالترائب هي التي تكون، العظام ترائب هي التي في صدر المرأة. وقوله عز وجل فإذا هو خصيم مبين، يعني الإنسان. قد ذكر المفسرون فيه قولين. الأول أنه وصف عام للإنسان بمنح الله عز وجل له هذه القدرة الخاصة من سائر المخلوقات من البيان والمخاصمة. فإذا كان يبين عن نفسه فهو يخاصم، كما قال تعالى في سورة الرحمن: خلق الإنسان علمه البيان. فهذا تعليم من الله عز وجل، وخلق من خلقه، وقدرة من الله عز وجل أنطق بها هذا الإنسان وحباه هذه القدرة العجيبة التي لم يعطها غيره من المخلوقات، وذلك لأنه من المكلف يعقل ويتكلم ويبين عن نفسه. فالإنسان من صفات الكمال لديه التمكن من الخصومة والبيان، هذا من صفات الكمال. ولذلك كان هذا الوصف في الرجال أظهر منه في النساء. ففي النساء ضعيف البيان والخصومة، ضعيف في النساء. يدل على ذلك قوله عز وجل: أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وهو المقصود بها النساء. المرأة تخاصم ولكن ليست كالرجل في القدرة. فإذن هذه نعمة الله عز وجل امتن بها على الإنسان، خلقه من نطفة من ماء مهين، ثم بعد ذلك مكنه هذا التمكين والقدرة حتى صار يتكلم ويخاصم ويبين عن نفسه. فهذا هو القول الأول. والقول الثاني أن المقصود بقول الله عز وجل فإذا هو خصيم مبين بمعنى يخاصم في قدرة الله عز وجل فينكر البعث. أفلا يدرك هذا الإنسان مبدأه وأن الذي بدأه قادر على إعادته؟ لكن الأرجح والله أعلم أن القول الأول هو الأرجح، أن الأرجح هو الأول. وذلك أن الله عز وجل ذكر هذا في آيات في بيان تفضيل الإنسان عن سائر المخلوقات، وأن هذه القدرة التي حباها الله عز وجل الإنسان لم تكن موجودة في كل خلق، بل هذه خاصة في الإنسان. وذلك أن الله حباه العقل والقدرة على البيان والمخاصمة. فليس المقصود بها خصومة الرب جل وعلا، بل أن المقصود بها إيش؟ الامتنان على الإنسان بهذه النعمة العظيمة، كما في هذه الآية وآية ياسين، وكما في سورة الرحمن: خلق الإنسان علمه البيان. فكان الجدير بهذا الإنسان أن يستعمل هذا البيان وهذه الخصومة، قدرة على الخصومة والتمكن من الخصومة، في نصر الحق وإبطال الباطل، لا في تكذيب الرب الكريم سبحانه. فإذا استعملها الإنسان في هذا، في تكذيب ربه، فقد ضل ضلالا بعيدا. ويؤيد هذا القول أن الراجح أن المقصود بخصيم مبين أنه وصف عام وامتنان عظيم من الله عز وجل على هذا الإنسان. أن هذا الوصف أن الله عز وجل قال خلق الإنسان، والإنسان اسم جنس، والاسم جنس يشمل جميع من كان كذلك.
فكل الناس يشملهم قول الله عز وجل خلق الإنسان. فهل كل الناس مخاصمون لله عز وجل؟ لا، بل فيهم المؤمنون المصدقون لما جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام، بل إن الرسل أنفسهم عليهم الصلاة والسلام هم من الناس، داخلون في جنس الناس. فإذن الراجح من القولين أنه فإذا هو خصيم مبين هذا امتنان ووصف عام للإنسان الذي خلقه الله بهذه القدرة والتمكن من بالبيان والخصومة. فالخصومة هنا بمعنى إيش؟ البيان، فلا يخاصم إلا من كان إيش؟ مبينا متكلما، ولذلك تضعف الخصومة عند من كان ضعيفا، فكمن هو لا أصم أبكم أو أصم لا يستطيع أن يتكلم، فإنه لا يستطيع أن يبين عن نفسه. وكذلك من ضعف عن ذلك مثل النساء أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. ثم قال الله عز وجل: والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. لما ذكر الله عز وجل منته في خلق السماوات والأرض ثم منته في خلق الإنسان وخصه بهذه الخصيصة العظيمة، خصيصة العقل والبيان والتمكن من الخصومة، أردف بذكر الأنعام، والأنعام التي خلقها الله عز وجل للإنسان، فقال جل وعلا: والأنعام خلقها لكم من أجلكم. فلله الحمد والمنة على ذلك. لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. والأنعام ما هي يا أبو عبد المجيد؟ كم غسل؟ أيوة، الأنعام هي إيش؟ نعم، الإبل والبقر والغنم، 3، وقد ذكرها الله عز وجل في آيات كثيرة، وسميت سورة الأنعام باسمها. فالأنعام هي الإبل والبقر والغنم، وأخصها أن الإبل لأنها أكبرها وأنفعها للإنسان، حتى قال أهل اللغة، قال الجوهري: أكثر ما يقع هذا الاسم على الإبل الأنعام. فيقال للإبل نعم إيش؟ نعم للمفرد، يعني نعم إيه للمفرد منها. ويقال أنعام للجمع، ولا يقال للغنم أو البقر نعم مفردة، فلا يقال للبقر والغنم نعم مفردة، لأن الإبل هي أشرف هذه الأنعام 3، يعني ذكرها العرب في أشعارهم. فقال حسان بن ثابت رضي الله عنه: عفت ذات الأصابع فالجواء إلى عذراء منزلها خلاء، ديار من بني الحسحاس قفر تعفيها الروامس والسماء، وكانت لا يزال بها أنيس خلال مروجها نعم وشاء. والشاهد النعم هنا مقصود به ايش؟ الإبل، والشاء الغنم، الشياه الغنم. فاشتهر في اللغة أن يقال عن الإبل نعم، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، ما بالنعم، النعم، من حمر النعم، والمقصود الإبل. فالإبل الأنعام تشمل هذه 3: الإبل والبقر
والغنم، ولكن أشرفها وأعظمها الإبل، فلذلك يمكن أن يقال في اللغة نعم لمفرد الإبل، ولا يقال للبقر نعم لمفرد البقر نعم، ولا لمفرد الشاء نعم. ولما كانت هذه الأنعام التي هي الإبل والبقر والغنم من النعم العظيمة على الإنسان، شرع الله فيها خاصة إيش؟ القرابين في النسك، فإن الله عز وجل شرع النسك والتقرب إليه بذبح الذبائح، فشرع الله عز وجل لنا نسكا في الحج ذبح الهدي، وفي الذي لم يحج ذبح ايش؟ الأضاحي. هذه كلها لا تجوز إلا في ايش؟ في الأنعام. فقال الله عز وجل في سورة الحج: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. هنا قال جل وعلا على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، الإبل والبقر والغنم، فكلوا منها، أي من هذه الثلاثة، الإبل والبقر والغنم، وأطعموا البائس الفقير، يعني يطعم منها البائس الفقير. حتى إن الله عز وجل جعله فينا وفي الأمم قبلنا، ليس فقط هذا خاص بأمة محمد صلى الله عليه وسلم، بل هي في كل أمة جعل الله منسكا. فقال في هذه السورة نفسها، سورة الحج: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. فالأنعام هذه الإبل والبقر والغنم نعمة عظيمة من الرب تبارك وتعالى، لذا خصها بالذكر في هذه السورة، خصها بذكر خاص، وقال: والأنعام، في هذه السورة الكريمة التي عد الله فيها نعمه على عباده، لما في هذه الأنعام من المنافع ولحاجة الإنسان الكبيرة إلى هذه الأنعام. لذا أشار الله عز وجل إلى شيء من منافعها، فقال: لكم فيها دفء. قد ذكر المفسرون في معنى دفء هنا قولين: الأول ما هو ظاهر المعنى، يعني ما يدفئ الإنسان ويقيه البرد من لباس مصدره هذه الأنعام من الوبر والجلود ونحوها. فإن الإنسان إذا جاء الشتاء تجد أن الناس يلبسون ألبسة يتقون بها البرد، مصدر هذه الألبسة هي هذه الأنعام. والقول الثاني أن الدفء هو نسلها، نسل هذه الأنعام، والأول لعله الأرجح والله أعلم. ثم قال: ومنافع، فأجمل المنافع، جعلها مجملة لتشمل كل المنافع، من اللبن الذي يشرب من درها، ومن الانتفاع بما يصدر من هذا اللبن من الزبد والسمن والأقط ونحو ذلك. هذا أمر مشهود مشاهد لنا. ادخل الآن إلى البقالة واشتر ما شئت، هذه لبنة، وهذا جبن، وهذا زبد، وهذا قشطة، وهذا كذا، أليس كذلك؟ هذه نعم عظيمة كلها مصدرها هذه الأنعام، فلله الحمد على هذه النعمة الجليلة العظيمة. ثم قال: ومنها تأكلون، فخص الأكل لعظيم الانتفاع به، فإن الناس يحتاجون إلى اللحوم يأكلونها ويتقوون بها، فإن اللحوم لها نفع وفائدة. خص الأكل هنا
يعني بالذكر لحاجة الإنسان إليه، ولأن الله عز وجل قد أباح هذه الأنعام، أباح أكلها، فهذه النعمة هي نعمة كبيرة، الأكل من لحومها. وإذا تأملت وجدت أن الناس في جميع الأرض المصدر الأول لهم هذه الأنعام، الإبل والبقر والغنم. فلله الحمد على هذه النعم الجليلة من ربنا الكريم الرؤوف الرحيم سبحانه. ثم قال جل وعلا في شأن هذه الأنعام: ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. جمال هنا ضد القبح، وهو ما يتزين به أو ما يتزين به، والجمال فيه ما هو محسوس مشاهد وفيه ما هو معنوي. والجمال الله عز وجل يحبه، فقد صح الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله جميل يحب الجمال. والحديث له مناسبة، ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال حبة خردل من كبر. فقال رجل يسأل النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. فأجاب النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق، يعني رده، وغمط الناس احتقارهم. فهذا يدل على مشروعية أن يظهر الإنسان بالمظهر الجميل في لباسه ونعله وهندامه، وليس من الزهد والدين الرثاثة في المظهر. فهذا أمر ظاهر من هذه الآية. فقول الله عز وجل جمال والامتنان بالجمال يدل على أن هذه نعمة، فيسعى الإنسان إلى أن يظهر بمظهر جميل، وإن الله جميل يحب الجمال. ولا ينبغي عدم المبالغة في ذلك حتى يدخل في الإسراف، بل يكون إنسان متوسط في هذا الأمر. فقول الله عز وجل: لكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، هذا الجمال يعني الله عز وجل جعل الجمال في هذه الإبل والغنم والبقر يكون فيها في حالتين، أظهر ما يكون في حالتين: في حالة إيش؟ السرح، حينما تسرح وتذهب، وحينما تروح ترجع. لكن هنا قدم الله عز وجل الرواح، قال: ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وفي هذا التقديم والله أعلم فائدة، وهو أن الجمال في رواحها أظهر منه في سرحها، فإنها إذا رجعت من مراعيها تكون قد شبعت وأوفر ما تكون ضروعا، وتأتي كذلك وهي تتهادى، يعني تمشي الهوينة. أما في حال السرح فإنها تكون مسرعة ذاهبة للأكل، فإذا رجعت كانت تتهادى لشبعها ولعدم حاجتها للأكل، وتأتي وقد حفلت ضروعها باللبن، فيفرح بها أهلها ويتجمل بها أهلها. فأشار الله عز وجل إلى ذلك بقوله: ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وسبق معنا أن الجمال إما أن يكون حسيا أو معنويا، والمعنوي في جمال الأخلاق وجمال الأعمال. وسبق معنا أن الله عز وجل وصف الصفح بالجمال في قوله تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وسبق معنا أن لذلك مثيل في قوله جل وعلا: فصبر جميل، وقوله جل وعلا: واهجرهم هجرا جميلا، ومثلها.
فالجمال إما أن يكون حسيا وإما أن يكون معنويا، والمعنوي أعظم من الحسي، فكم من جميل حسي ليس بجميل معنوي، فالإنسان يسعى إلى جماله المعنوي ويجتهد في أعظم من جماله الحسي ويجمع بينهما كما سبق. ثم قال جل وعلا: وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. فهذه أيضا من النعم التي امتن الله بها على عباده في هذه الأنعام، فهي تحمل الأثقال، أثقال الناس من متاع وطعام وغيره مما يثقل على الإنسان حمله، فيحمل على هذه الدواب. ما هي التي تحمل من هذه الأنعام؟ الإبل فقط الإبل هي التي تحمل. أما الغنم والبقر فلا يحمل عليها. وهذه الإبل هي التي يسافر عليها الناس ويرتحل الناس عليها، يرتحلون من بلد إلى بلد، وهذا الذي أشار الله عز وجل إليه بقوله: وتحمل أثقالكم، فعبر بالبعض عن الكل، كأنه أشار إلى الإبل. ولما كانت هذه الإبل كما سبق معنا هي أشرف هذه الأنعام الثلاثة، أيضا أشار الله إليها بهذه النعمة الخاصة، وهي حمل الأثقال إلى بلد آخر، من بلد إلى بلد في الرحلة والسفر، لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. وهذه الإبل التي تحمل أيضا ليست كل الإبل، بل يحتاج، ولذلك هذا أمر لا نعرفه نحن الآن، يعرفه آباؤنا وأجدادنا الذين كانوا يحتاجون إلى النقل والسفر على هذه الإبل. أما نحن فمن الله عز وجل علينا بهذه المخترعات وهذه المصنوعات التي أذن الله بها في هذا الزمن ويسرها، فلم نحتج بعد ذلك إلى هذه الإبل. فكان الناس في القديم في الماضي ليست كل إبل تستطيع أن تسافر، ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: الناس كإبل 100 لا تكاد تجد فيهم راحلة. ما معنى هذا الحديث؟ أنه 100 إبل يمكن تستخرج منها واحد يستطيع أن يسافر، يكون عنده قوة وجلد على السفر، فإن السفر شاق، ولذلك جاء الأمر بالرفق بالحيوان في السفر، خاصة الإبل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشأن: إذا سافرتم فأعطوا الإبل حقها من الأرض، فأعطوا الإبل حقها من الأرض، إذا كان وقت خصب فأعطوها حقها من الأرض، لا تنظوا، فإذا أرادت أن ترعى منعتوها لتصلوا سريعا إلى مقصدكم، بل أعطوها حقها من الخصب، لأن هذا من الرفق بها. أما البقر والغنم فكما سبق أنه لا يحمل عليها. ولذلك جاء في الحديث في الصحيحين من حديث أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يسوق بقرة له قد حمل عليها، التفتت إليه البقرة فقالت: إني لم أخلق لهذا، ولكني إنما خلقت للحرث. فقال الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، تعجبا وفزعا، أبقرة تتكلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني أؤمن به وأبو بكر وعمر. هذا الحديث في الصحيحين، أن الله هذا فيما سبق، وهذه لعل حادثة عين، فإن هذا الأمر أخبر به
الرسول صلى الله عليه وسلم أن البقر لم تخلق ليش؟ للحمل، فلا يصح أن يحمل عليها، وإنما خلقت للحرث، فأكثر ما تستعمل البقر في حرث الأرض. وأيضا ينبغي أن يرفق الناس بهذه المخلوقات التي خلقها الله عز وجل وأنعم بها علينا. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم الحديث الصحيح دخل حائطا من حيطان الأنصار فإذا جمل قد أتاه، يعني جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم هذا الجمل فجرجر وذرفت عيناه، فمسح الرسول صلى الله عليه وسلم ذفراه بيده الشريفة فسكن أو فسكت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رب هذا الجمل؟ يعني من صاحبه؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: لي يا رسول الله. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: أفلا تتق الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ فإنه شكى لي أنك تجيعه وتدئبه، يعني تقلل الطعام له الأكل وتدئبه، مستمر على العمل لا يتقف، فينبغي أن لا يستمر الإنسان في استعمال الحيوان فيدئبه ويتعبه. حتى جاء في بعض الآثار والأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تكون ظهور الحيوان كراسي أو منابر يجلس عليها الإنسان. إذا أردت أن تحدث صاحبك، وأنت كان هذا موجود في الزمن الماضي، يقف واحد أمام واحد يتكلمون وكل واحد على إيش؟ لا ينبغي أن ينزل حتى الحاجة للركوب عند المشي، أما إذا انتهت الحاجة فلا ينبغي أن ينزل. ولذلك قال: لا تدعوا ظهور الدواب منابر أو كراسي. وأما فعل النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فإنه كان لتعليم الناس، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان راكبا في أغلب حالاته في الحج ليتعلم الناس. وقوله تعالى: إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، بلد هنا نكرة فتعم أي بلد، ولذلك جاء وورد عن ابن عباس رضي الله عنه أنه فسرها بالمقصود الشام واليمن، ولعل ذلك بسبب غلبة سفر قريش إلى هذين البلدين الشام واليمن. وبشق الأنفس هنا جاء فيها بالكسر كما ذكر الإمام بغوي، فيها قراءتان: بالكسر السين وبإيش؟ وبفتحها، بشق وشق، والكسر أظهر وهي القراءة المشهورة بشق الأنفس. والشق الأنفس هنا معناها المشقة الشديدة التي تحصل عند الإنسان، فالله عز وجل رفع عن الإنسان المشقة بتهيئة هذه الأنعام للنقل وللرحلة وللسفر من بلد إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. أما الشق فلعل المقصود بها النصف، يعني كأن النفس يذهب نصف قوتها بشق الأنفس، يعني بذهاب نصف القوة بسبب المشقة الحاصلة بهذا الأمر. ولعلنا نقف على قول الله عز وجل: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.